Kids World. رحمة للعالمين أرسله الله للهدى نورا في الدنيا أمين أرسله الله للهدى نورا في الدنيا آمين يا حبيبي يا رسول الله قلبي يهواك بالحق سيرتك نور للأنام هدايا في الظلمات مولدك نور أشرق في الدنيا كان الفرح يا نبي الله يا مصطفى يا نبي الله يا مصطفى حب كل الخلق والكون حبك كل الخلق والكون هداك نعمة للأمم دعوتك دين السلام يوم رفع الآن على القلوب وسكب النور في الدروب محمد خير الأنام يا نبي السلام عليك قلبي يهواك بالحق قلبي يهواك سيرتك نور للأنام هدايا في الظلمات مولدك نور أشرق في الدنيا كان الفرح يا نبي الله يا مصطفى يا نبي الله يا مصطفى حب كل الخلق والكون حبك كل الخلق والكون هداك نعمة للأمم هداك نعمة للأمم دعوتك دين السلام دعوتك دين السلام نعمة للأمم دعوتك دين السلام نعم رفع القرب